لنرسم مخطط PV. هذا محور الضغط وهذا محور الحجم. هكذا لدينا الحجم والضغط. شاهدنا هذا في عدة فيديوهات. إذا بدأنا عند حالة معينة على مخطط PV هنا ونغير الحجم والضغط لنصل إلى حالة أخرى ونقوم فيها بعملية شبه ساكنة بحيث دائما نكون قريبين من التوازن وتكون متغيرات الحالة هكذا، ويمكن أن يكون هكذا المسار، وهذا هو المسار. نحن نسير من هذه الحالة إلى هذه الحالة، وشاهدنا إذا قمنا بذلك الشغل المبذول من النظام سيكون المساحة تحت المنحنى. ومن ثم إذا أردنا العودة إلى الحالة السابقة عن طريق مسار معين، مسار عشوائي أنا أرسمه هكذا، فإن الشغل المبذول على النظام سيكون المساحة تحت هذا المنحنى الأزرق. إذا الشغل الكلي المبذول من النظام سيكون المساحة داخل المسار هنا. إذا هذا لنقوم بهذا في لون مختلف. الشغل المبذول سيكون المساحة داخل المسار عندما نسير في اتجاه مع عقارب الساعة. إذن هذا الشغل الكلي المبذول من النظام. الشغل المبذول من النظام Net work done by system. والآن نعلم أيضا إذا كنا عند نقطة معينة على مخطط PV حيث الحالة لدينا هي نفسها كما كانت من قبل. إذا سرنا كل الطريق هنا ومن ثم عدنا إلى هذا، كل المتغيرات الحالة تتغير، والضغط هو كما كان سابقا، الحجم نفسه كما في السابق، لأننا في كل الأنحاء عادين إلى نفس النقطة، والطاقة الداخلية هي نفس الشيء. إذا التغير في الطاقة الداخلية خلال هذا المسار سيكون هناك طاقة داخلية مختلفة عن ما هي هنا وتعود لتتغير. وإذا الطاقة الداخلية ستساوي 0، ونعلم أن التغير في الطاقة الداخلية يحدد وهذا من القانون الأول للديناميكا الحرارية. الحرارة المضافة إلى النظام ناقص الشغل المبذول من النظام. الآن إذا سرنا في حلقة مغلقة على مخطط PV عندها ما هو التغير في الطاقة الداخلية؟ سيكون 0. إذا سيكون التغير في الطاقة الداخلية هو 0 لأننا عند نفس الحالة، وهذه ستساوي الحرارة المضافة إلى النظام ناقص الشغل المبذول. وقد قمت بذلك التمرين عدة مرات، أعتقد أنها المرة الرابعة أو الخامسة أقوم بهذا، ونحصل على الحرارة المضافة إلى النظام إذا أضفنا الشغل لكلا الطرفين، وهذا سيساوي إذا هذه المساحة داخل هذا المسار. قلت من قبل أن الشغل المبذول من النظام، إذا لم تتذكر من أين جاء هذا، فإنه هذا هو الضغط ضرب الحجم ضرب التغير في الحجم، وهو تغير في الشغل، لذا يجب أن نعلم المساحة. إذا كان هناك أي مساحة هناك حرارة مضافة إلى النظام، بعض الحرارة الكلية، أليس كذلك؟ حرارة معينة أضيفت هنا وحرارة معينة قد أخذت من هنا، لكن هنا حرارة كلية أضيفت إلى النظام. واستخدمت هذا الجدل لتبيين لما الحرارة ليست متغير حالة، لأنه كان لدينا فيديو كامل عن هذا. إذا حددت متغير معين، لنفرض أن المحتوى الحراري لنفرض أن نريد تحديد الحالة لمتغير المحتوى الحراري، وسنقول أن التغير في الحالة المحتوى الحراري دلتا HC سيكون بالتأكيد يساوي Q. إذا أضفت حرارة إلى النظام، المحتوى الحراري يجب أن يرتفع، لكن المشكلة في متغير المحتوى الحراري للحالة، لنقل هنا أن المحتوى الحراري يساوي 5.
الآن بيّنت لكم أنه إذا سرنا في مسار معين هنا ومن ثم نعود، هناك مساحة في هذا المسار هنا الذي سرنا به بحيث كان هناك حرارة. إذا لنفرض أن المساحة هنا، إذا هذه Q وتساوي الشغل المبذول من النظام، لنقل أنها تساوي 2. إذا كل مرة إذا بدأت عند محتوى حراري يساوي 5، هذا فقط رقم عشوائي وكان يجب أن أقوم بهذا المسار الكامل، وعند العودة فإن المحتوى الحراري سيكون 7، ومن ثم نعود ومن ثم نقوم بنفس الشيء مرة أخرى وسيكون 9، وسيكون هناك زيادة بمقدار 2 كل مرة نقوم بهذا، وسوف تكون زيادة بمقدار المنطقة التي ندور حولها. إذا المحتوى الحراري لا يمكن أن يكون متغير للحالة ويعتمد على كيفية الوصول إلى هنا. وتذكر حتى يكون متغير حالة، إذا كنت عند هذه النقطة يجب أن يكون هناك قيمة معينة. إذا كانت الطاقة الداخلية تساوي 10 هنا، عندما تدور حول هذا المسار وتعود فإن الطاقة الداخلية هي 10. لهذا الطاقة الداخلية هي متغير حالة منطقي، إنها تعتمد فقط على حالتك. إذا كانت الانتروبي هي 50 عندها ما تدور حول المسار وتقوم بكل هذه الأشياء إلى هذه النقطة، فإن الانتروبي ستكون 50 أيضا. إذا كانت الضغط الجوي 5 عند العودة فإن الضغط الجوي سيكون 5 أيضا. فإن متغير الحالة لا يمكن أن يتغير اعتمادا على المسار الذي نتخذه. إذا كنت عند حالة معينة هذا مهم. الآن هذا المحتوى الحراري لا يصلح لهذا، وقد قمنا فيها ببعض الفيديوهات وقسمنا على T وحصلنا على الانتروبي وهو متغير مهم، لكن هذا ليس مرضي. ماذا لو أردنا تطوير الشيء ليكون متغير للحالة بطريقة ما وفي نفس الوقت يقيس الحرارة؟ لذا من الواضح نحن في طريقنا لتقديم بعض التنازلات، لأننا إذا قمنا بنوع من المتغير عشوائي من المحتوى الحراري عندها في كل مرة تدور حول هذا سوف تتغير، وهذا ليس متغير حالة صحيح. إذا لنرى إذا كان بالإمكان اختراع واحد. إذا لنجد تعريف لنسمي هذا الشيء الجديد. سنحاول تقريب الحرارة لنسميه BH، وهي اختصار لشيء يسمى الانثيلبي، المحتوى الحراري انثيلبي. ولنحدده أو نعرفه، أنا فقط أحاول العبث لنحدد ذلك بالطاقة الداخلية. إذن هذا يساوي الطاقة الداخلية زائد الضغط ضرب الحجم، الضغط ضرب الحجم. إذا ماذا سيكون التغير في المحتوى الحراري الانثيلبي؟ إذا التغير في المحتوى الحراري سيكون أكيد التغير في هذه الأشياء، ويمكن القول هي التغير في الطاقة الداخلية زائد التغير في الضغط ضرب الحجم. الآن هذا مثير للاهتمام وأريد أن أثبت نقطة هنا. هذا من التعريف هو متغير حالة منطقي. لماذا؟ لأنه إضافة لعدد من متغيرات للحالة، أليس كذلك؟ عند أي نقطة على مخطط PV، وهذا صحيح في مخططات الانتروبي ودرجة الحرارة أو أي شيء يتعامل مع متغيرات الحالة عند أي نقطة في المخطط. وستكون نفس الشيء، لا يهم كيف وصلنا إلى هنا. من التعريف سيكون لها بالتأكيد نفس النقطة. إذا أضفتهم لبعض هذا متغير حالة منطقي، لأنها ببساطة مجموع هذه متغيرات هذه الحالات. إذا لنرى إذا كان بالإمكان أن نربط هذا الشيء الذي أنشأناه بالفعل كمتغير منطقي للحالة، وأولا بأول من تعريفنا، وهذا يصلح لأنه مجموع لمتغيرات حالة منطقية. إذا لنرى إذا يمكن أن نربط هذا مع درجة الحرارة. إذا نعلم ما هي دلتا يو. إذا كنا نتعامل مع كل الطاقة الداخلية أو التغير في الطاقة الداخلية، ولا نتعامل مع كل إمكانات الكيميائية الأخرى،
فإن الحرارة المضافة إلى النظام ناقص الشغل المبذول من النظام. هذه تساوي الحرارة المضافة إلى النظام ناقص الشغل المبذول من النظام. والتغير في الإنثروبي، هذا هو تغير في الإنثروبي أو المحتوى الحراري، يساوي الحرارة المضافة ناقص الشغل المبذول. هذا التغير في الطاقة الداخلية زائد دلتا بي في، وهذا من تعريف الإنثروبي أو المحتوى الحراري. الآن هذا يبدو مثير. ما هو الشغل المبذول من النظام؟ إذن يمكن كتابة التغير في H أو التغير في المحتوى الحراري يساوي الحرارة المضافة إلى النظام ناقص الشغل. وما هو الشغل المبذول من النظام؟ إذا كان لدينا نظام هنا لديه مكبس معين، تعلم إذا كنا نقوم بذلك في عملية شبه ساكنة، هذه الحصى التي تحدثنا عنها في عدة فيديوهات، عند إضافة حرارة معينة أو لنقل أزلنا هذه الحصى، إذن ستكون عند توازن مختلف. لكن ماذا يحدث عمليا متى يتم الشغل؟ لدينا ضغط مطبق في الأعلى هنا، والمكبس سيتحرك للأعلى والحجم سيكون أكبر وسيزداد. وبينا هذا في عدة فيديوهات سابقة أن الشغل المبذول من النظام يمكن إظهار هذا كمتمدد لحجم الشغل، وسيساوي الضغط ضرب التغير في الحجم. ولنضيف جزء آخر، إذن هذا هو التغير في الطاقة الداخلية، وأظهرنا هذا في عدة فيديوهات. والآن لنضيف الجزيء الآخر. إذن التغير هذا شيء مهم يحدث. التغير في المحتوى الحراري، لقد أردت أن نحدد شيئا ما هنا، أن نقيس المحتوى الحراري. التغير في المحتوى الحراري سيساوي الحرارة المضافة إلى النظام إذا كان هذين الطرفين سيحذفان معا. إذا تمكنت من حذف هذين الطرفين أو هاتين العبارتين، فإن التغير في الإنثروبي سيكون مساوي لهذا. إذا كان هذين يساوي بعضهما البعض، إذن في أي حالة هذين يساوي بعضهما البعض، أو بطريقة أخرى في أي حالة دلتا الضغط ضرب الحجم تساوي الضغط ضرب دلتا الحجم. الضغط ضرب دلتا الحجم. متى يحدث هذا؟ متى يمكننا قول ذلك؟ لأنه إذا قلنا هذه الجملة عندها هذين سيكونان متساويين، ومن ثم التغير في الإنثروبي سيكون مساوي للحرارة المضافة. حسنا، الحالة الوحيدة لهذه العبارة هي أن يكون الضغط ثابت. هو أن يكون الضغط ثابت constant pressure، ضغط ثابت. لماذا هذا؟ لنفكر بها رياضيا. إذا كان هذا ثابت، فإذا غيرت هذا تعلم أن هذه 5 ضرب التغير في الحجم هو نفس الشيء كالتغير في 5 ضرب ذلك الحجم. إذن رياضيا تجدي نفعا، وهذا صحيح. وبطريقة أخرى، إذا كان هذا ثابت يمكن أن تأخذه كعامل مشترك. حسنا، إذا قلنا أن التغير في 5x يساوي 5 ضرب x النهائية ناقص 5 ضرب x الابتدائية. ويمكن القول حسنا هذا يساوي 5 ضرب x النهائية ناقص x الأولية، وهذا يساوي 5 ضرب دلتا x. إنه واضح
هذا، وأحيانا عند تفسير الأشياء يمكن أن تصبح مربكة أكثر. إذا إن هذا منطقيا، وأنا أقوم باستخدام 5 كتشبيه للثابت. إذا كان الضغط ثابت ومن ثم هذه المعادلة، إذا كان الضغط ثابت هذه فرضية، فإنه إذا كانت الحرارة المضافة عند الضغط الثابت لنظام، ويمكن كتابة ذلك هكذا. سأكتب هذا عدة مرات لأنه الفكرة الأساسية. إذا كان الضغط ثابت فإن التعريف الذي اختلقناه، هذه الانثروبي حددناها كتغير في الطاقة الداخلية زائد الضغط والحجم، ومن ثم الضغط الثابت لنظام، فإن الانثروبي ستساوي الحرارة المضافة لنظام، لأنه كلا هذين الطرفين متساويان عند الضغط الثابت، لذا يجب كتابة ذلك. هذا فقط صحيح عندما تكون الحرارة مضافة في نظام الضغط له ثابت. إذا كيف يتماشى هذا مع ما قمنا به عند مخطط PV؟ ماذا يحدث في النظام ذو الضغط الثابت؟ لنرسم مخطط PV. هذا B وهذا V. حسنا، هذا P وهذا V. إذا ماذا يحدث في الضغط الثابت؟ نحن هنا عند ضغط معين. إذا كان عند ضغط ثابت فقد سنسير على هذا الخط. إذا يمكن السير من هنا إلى هنا ومن ثم نعود هنا، أو يمكن أن نسير من هنا إلى هنا ونعود هنا. إذا يمكن أن نسير هنا على طول الطريق ومن ثم نعود. لكن ماذا نرى في هذا؟ هل هناك أي مساحة في هذا المنحنى؟ أعني لا يوجد منحنى، لأننا نبقى في ضغط ثابت. نوعا ما سيكون هناك تقلص في المخطط، المسار للأمام والمسار للخلف هو نفس المسار. إذن السبب، وبسبب هذا لا يوجد لدينا مساحة في هذه الحالة، لأنه لا يوجد حرارة كلية مضافة إلى النظام عندما نسير من هذه النقطة على طول المسار إلى هذه النقطة ومن ثم نعود إلى هذه النقطة. إذا بسبب هذا يمكن رؤية أن الانثروبي في الضغط الثابت عندما لا ننتقل للأعلى وللأسفل في الضغط هو نفس الشيء كالحرارة المضافة. إذا يمكن أن تسأل هل هذا تنازل الضغط ثابت؟ تعلم هذه فرضية كبيرة لنثبتها. وما الفائدة من هذا؟ هذا مفيد في التفاعلات الكيميائية، خاصة التي تحدث في دورق مفتوح أو تحدث في مستوى البحر، وهذا يجب أن يكون مفتاح كبير أن يحدث عند ضغط ثابت. تعلم إذا كنت على البحر ولدي كل المعادلات الكيميائية ولدي دورق أو شيء وأضيف بعض الأشياء إليه، انظر إلى التفاعل أو شيء عند النظام ذو الضغط الثابت. سيكون هذا الضغط الجوي، 1 ضغط جوي. أجلس في مستوى البحر، وهذا عمليا مفهوم مفيد جدا في كل المصطلحات الكيميائية. ربما ليست مفيدة للمحركات لأن المحركات دائما لديها ضغط يتغير، لكنها مفيدة في الكيمياء ولتتعامل مع ما يحدث في التفاعلات عند الضغط الثابت. إذا ما سنراه هو أن الانثروبي المحتوى الحراري يمكن إظهاره كمحتوى حراري عند الضغط الثابت. في الحقيقة هي المحتوى الحراري عند الضغط الثابت. إذن شاهدنا أننا كيف كنا قادرين على عمل هذا التعريف، لأنه من التعريف كان متغير حالة، لأنه كان مجموع لمتغيرات حالة. وإذا قمنا بتلك الفرضية أن الضغط ثابت فجأة سوف
يقلل المحتوى الحراري في النظام، وسنتحدث عن هذا في قياس الإنثيلبي. لكن يجب أن تعلم في حالة الضغط الثابت الإنثيلبي هو مفيد فقط عندما نتعامل مع ضغط ثابت، لكن إذا كان لدينا ضغط ثابت يمكن أن نتصور الإنثيلبي كمحتوى حراري، وهو مفيد جدا للتفاعلات الكيميائية، وهل تحتاج إلى حرارة لتحدث أو إطلاق حرارة وهكذا. نراكم قريبا. إلى